السلام عليكم تلاميذ والتلميذات، كنتمنى انه تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه ديالنا في هذا الدرس ديال لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. اللي مازال ما شاف لا بارتي الاولى غنخلي ليه لو لين ديالها في الديسكريبسيون. داكور. بالنسبه ان شاء الله هاد لا بارتي الثانيه غادي نشوفوا لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، قانون التجاذب الكوني. نيوتن، يعني هذا القانون هذا اكتشفه نيوتن في عام ديال 1687. داكوغ. دونك ميز اون ايفيدونس دو لا تراكسيون يونيفرسال، غادي نديرو واحد تسليط الضوء على هذا التجاذب الكوني. دونك كما كتشوفوا هذا هو نيوتن. دونك راه كتعرفوه. دونك كاين بزاف نيوتن، كيكون في الفيزيك، كيكون في الشيمي، كيكون في الفلسفة. داكوغ. الوغ بالنسبه للقصه ديال نيوتن، دونك جو بونس غادي تكونوا كاملين عارفينها. الوغ قال لك نيوتن اي اسي سوز ان بومي. نيوتن كان قاعد تحت واحد الشجره ديال التفاح. داكور. قال لك لا نوي فا طومبي، كما كنقولوا حنايا طاح الباش، ياك كنقولوا طاح الباش يعني راه طاح الليل. داكور. دونك هنا لا نوي فا طومبي يعني جا الليل. قال لك الى بلان لون. نتوما كتعرفوا باللي انه القمر ملي كيبان فيه غير النص كيبان بحال واحد الشكل ديال الموز، ياك بحال شي بان، انا كنقولوا الهلال. ولكن الا كان كيبان القمر كامل كيتسمى البدر. راه هي هذه لا بلان لون كتعني البدر. داكوغ. قال لك لا بلان لون اي ديجا لوفي. قال لك اون بوم طومب، ملي كان نيوتن قاعد تحت الشجره طاحت عليه واحد التفاحه. داكوغ. قال لك il se demande، بدا كيتسائل pourquoi la pomme tombe alors que la lune ne tombe pas. علاش هذيك التفاحه طاحت وهذاك القمر ما طاحش؟ لانه هو كان قاعد تحت واحد الشجره تاع التفاحه ديال التفاح وكيشوف في القمر، يعني كاين في السماء، يعني القمر كاين في السماء وكامل كما كنقولوا لا بلا لون. بدا كيتسال علاش هذيك التفاحه طاحت وداك القمر ما طاحش. داكوغ. نيوتن اكسبليك، نيوتن فسر لو شوت دي كور، يعني سقوط الاجسام على الارض، والحركه ديال القمر autour de la Terre يعني حول الارض، والحركه ديال لي بلانيت كواكب ديال المجموعة الشمسية حول الشمس كوم لو ريزولتا دان ميم فينوم. يعني كاع هادشي فسروه بنفس الظاهرة. شنو هو السبب ديال السقوط ديال الأجسام وديال الدوران ديال القمر حول الأرض وديال الدور ديال الكواكب حول الشمس؟ يعني كاع هادشي فسروه بنفس الظاهرة اللي هي لاتراكسيون يونيفرسيل، يعني التفاعلات الكونية أو التجاذبات الكونية. داكوغ. دونك هذا غير مثال بسيط على داكشي اللي طرا نيوتن، ومنها خرج القانون ديالو اللي هو لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، هو اللي غنشوفو دابا. الوغ لا لوا دو نيوتن دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. غادي نقراو لي نونسي سيل فو بلي. بالنسبه لهاد لا لوا اللي غادي نقراو دابا راه كيتعطاكم بزاف في الاسئله ديال الفروض وفي ديال التمارين. دونك هاد لا لوا هاد لينونسي هذا خاصكم تحفظوه. داكوغ. énoncé. نبداو. قالك à cause de leur masse les corps exercent les uns sur les autres des forces attractives mutuelles. قالك بسبب كتلتها. شكون هما دوك الاجسام؟ دوك الاجسام بسبب الكتله ديالهم كيمارسوا كل واحد على الاخر، كيمارسوا على بعضياتهم دي فورس اتراكتيف، قوى تجاذبيه، ميتويال مشتركه. ملي كناخذ واحد الجسم عنده واحد لاماس وكناخذ واحد الجسم اخر حتى هو عنده واحد لاماس. داكو. هادوك الاجسام جوج كيمارسوا اكزيرس لي زان سور لوتر، واحد فيهم كيمارس القوه على الاخر ونفس الشيء هذاك الاخر كيمارس القوه على الاول. داكو. وهادوك لي فورس كيتسموا دي فورس اتراكتيف، يعني قوى تجاذبيه مشتركه، يعني كيتبادلوا القوى. داكو. هذا كيمارس عليه القوه والاخر حتى هو كيمارس عليه نفس القوه. داكو. دونك هاد لينونسي اللي قلنا دابا راه خاصكم تحفظوه حيتاش كيتعطى بزاف في الفروض. كيقول لك بحال هاد السؤال: énoncer la loi de Newton de la gravitation universelle. تيقول لك اعطي قانون نيوتن للتجاذب الكوني، وكتحفظوها. هو بسيط. دونك كما شفتوا راه قريناه وترجمناه، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. داكوغ.
الوغ دابا غادي نمشيو لا فورمول ماتيماتيك. داكور، دونك قبيله شفنا لا لوا دو نيوتن، دابا غادي نشوفو التطبيق ديال هاد لا لوا دو نيوتن فواحد لا فورمول ماتيماتيك، يعني فواحد الصيغه رياضيه، يعني كيفاش غادي نبداو نخدمو حنا هذاك لا لوا دو نيوتن. داكوغ، الوغ نبداو اول حاجه. عندنا دو كور بونكتيول، عندنا جوج ديال الاجسام نقطيه. بونكتيول يعني نقطي، يعني غنمثلوهم بواحد النقطه ا اي بي. عندنا جوج ديال لي كور ا اي بي، ا بي مثلناهم بنقط وسميناهم كور بونكتيول دو ماس ريسبكتيفمون ام ا اي ام بي. عندهم كتل بالتتابع ام ا ام بي، سيتادير لو كور ا عنده لا ماس ام ا و لو كور بي عنده اون ماس ام بي. D'accord? Séparé par une distance d est égale à b. المسافة اللي كتفرق ما بين A و B هي هاد لا ديستونس سميناها D، اللي هي نفسها لا ديستونس A B. داكوغ؟ قالك exerce l'un sur l'autre، يعني لو كور A كيمارس على لو كور B، ونفس الشيء لو كور B كيمارس على لو كور A. exerce les uns sur l'autre des forces كيمارسوا على بعضياتهم قوى، des forces d'interaction gravitationnelle attractive كيمارسوا على بعضياتهم واحد التفاعلات تجاذبية جاذبة. اتراكتيف يعني جاذب، يعني واحد كيجذب الاخر لعندو، يعني لو كور ا كيجر عنده لو كور بي، ونفس الشيء لو كور بي كيجر عنده لو كور ا. داكور، تري بيان. الو بالنسبه دابا لهاد لي فورس كيفاش غنرسموهم انا في هاد الشكل هذا؟ الو غنرسموه بواحد الطريقه اللي هي سهله. دونك عندي لو كور ا كيمارس واحد القوه على لو كور بي. كيفاش هاد القوه دايره؟ هاد لا فورس قالك اتراكتيف يعني جاذبي، يعني كتجذب، يعني القوى اللي كيمارسها الجسم ا على بي هي قوى جاذبيه، يعني هاد لو كور ا كيجر عنده لو كور بي. ولا بغيت نرسمو هذيك القوه اللي كيجر بها ا بي، ما غاديش نرسمها من ا، حيتاش اشنو كيدير؟ واش كيجر ولا كيدفع؟ كيجر، لانه اتراكتيف كيجذب. ملي كيجر عنده القوه ما كتخرجش من عنده، كتجي من عند بي اللي هي هادي. دونك هاد الفليش اللي رسمت هنا هو لا فورس exercée par le corps A sur le corps B، القوة المطبقة من طرف A على B. داكوغ، نمشي دابا لهادي. الوغ شنو هو هاد الفليش هذا؟ هاد الفليش غادي عند B. شنو كيعني؟ كيعني لا فورس exercée par le corps B sur le corps A. D'accord? Donc, كيفاش كنمثلو les forces. D'accord? Donc, la force exercée par le corps A sur B, ها هي، و la force exercée par le corps B sur A، ها هي. داكور؟ دونك عندكم تمشيو تغالطين وتسحاب ليك بلي هاد القوة اللي خارجة من هنا راه كيمارسها A. لا، هاد القوة اللي خارجة من A غادية عند B، كيعني B هو اللي كيديرها. وهاد القوة اللي خارجة من B وغادية عند A كتعني أنه A هو اللي كيدير هاديك القوة. داكور؟ تري بيان. الوغ بالنسبة لهاد لي فورس ميتويال كما سميناهم قبيله في لا لوا دو نيوتن، سميناهم قوى مشتركة. هاد القوى المشتركة كيكون عندهم بعض المميزات. شنو هما هاد المميزات؟ الو قال لك كيكون عندهم ميم دغوات داكسيون ا بي، نفس خط التأثير. إلا مشينا لو كور ا و بي، دابا لو كور ا كيدير على بي واحد لا فورس. ها هي كيفاش دايره هاد لا فورس؟ الوغ غاديه في هاد لا ديريكسيون، غاديه في هاد خط التأثير، ياك هذا هو الخط التأثير. وهاد بي حتى واش كيدير؟ كيدير على ا واحد لا فورس، وحتى هي كاينه في نفس خط التأثير. داكشي علاش قلنا هنا ميم دغوات داكسيون. ماشي مثلا ا كيمارس على لو كور بي في هاد الخط، ومثلا بي جا ليه من هنا وكيمارس عليه في هاد الخط. دونك لا. داكور. الوغ ملي كيكون عندنا دو كور كيتميزوا بواحد الحاجه، انهم كيمارسوا على بعضياتهم قوى في نفس الخط.
داكوغ. الا كانوا مثلا هكا خاصهم يكونوا بجوجهم كيمارسوا على بعضياتهم القوى في هذا الخط. كانوا هكا خاصهم يكونوا يمارسوا على بعضياتهم في هذا الخط. داكوغ. دونك يكون عندهم ميم دغوات داكسيون ا بي. داكوغ. كانت عندي سي دي غادي ندير دغوات داكسيون سي دي ايتترا. داكوغ. غنمشي دابا ديستونس اوبوزي. قال لك بلي هاد لي فورس اف بي سور ا و اف ا سور بي عندهم سونس اوبوزي، عندهم منحيين متعاكسان. واش بصح ولا لا؟ فوالا. دونك الا شفتو مزيان في الشكل، لا فورس اف ا سور بي هي هادي، يعني لا فورس اللي كيمارسها لو كور ا على لو كور بي كتساوي، واش في نظرك كتساوي لا فورس اكزيرسي باغ لو كور بي سور ا؟ واش عندهم نفس المنحة؟ ما عندهمش نفس المنحة، لانه لو كور ا كيجر بي في هاد لو سونس، يعني من الفوق لتحت. وهاد لو كور اش كيدير العكس، كيجر بي من التحت للفوق، يعني عندهم منحيين متعاكسان. الا لاحظتوا مزيان هاد الفليش غادي الفوق وهاد الفليش هذا غادي لتحت، يعني عندهم منحيين متعاكسان. في هاد الحالة كنكتب موان. داكوغ. سواء نكتب اف ا سور بي ايتيغال موان اف بي سور ا، اولا نشد هاد الموان اللوحة لهنايا وندير اف بي سور ا ايتيغال موان اف ا سور بي. داكوغ. دونك راه لا ميم شوز. دونك ودرت لكم بين قوسين فيغ لو كور كي اكزيرس لا فورس. هذاك لو سونس ديال هذيك لا فورس، المنحة تاع ديك القوة تيكون غادي لهذاك لو كور اللي كيمارس هذيك القوة. كما قلنا هنا المنحة ديال ديك القوة، الا اختاريت هاد القوة هادي المنحة ديالها خاصو يكون غادي عند هذاك لو كور اللي كيمارسها. اشنا هي هاد لا فورس اف ا سور بي، يعني لا فورس اكزيرسي باغ ا، يعني خص الفليش يكون غادي عند ا. داكشي علاش انا قال لك فيغ لو كور كي اكزيرس لا فورس. هاد الفليش هذا فين غادي عند بي، يعني لا فورس اكزيرسي باغ بي سور ا. داكوغ. غنمشيو دابا لانتونسيتي. قال لك عندهم ميم انتونسيتي، عندهم نفس الشدة. اشنو كتعني الشدة؟ كتعني انه اف ا سور بي est اف بي سور ا est اف. بما انهم كيتساووا نسميهم واحد لا فورس اف. الوغ هنا اللي لاحظتوا ما درتش لي فليش حيتاش عندي انتونسيتي. سيل فو بلي هنا ما تبقاوش تخلطوا ما بين لانتونسيتي دو لا فورس و بين لا فورس. راه لا فورس كنتلوها بفليش، ولا قال لك في التمرين الانتونسيتي كتحيد لي فليش. داكوغ. اتيغال. الوغ اشنو تتساوي؟ كتساوي واحد ليكسبريسيون اللي هو لا فورمول ماتيماتيك اللي كنقلبوا عليها، كيساوي جي فوا la masse du corps A fois la masse du corps B على la distance اللي ما بيناتهم au carré. La distance au carré. Alors la force ou l'intensité de la force qui est exercée par A sur B هي نفسها l'intensité de la force qui est exercée par B sur A. إذا قال لك عندهم ميم intensité، هادو هما المميزات ديال لي فورس. كيساويو F، بما انه كيتساويو نسميهم واحد لا فورس F كيساوي G fois la masse du corps A fois la masse du corps B divisé par la distance séparée le corps A et le corps B. المسافة اللي كتفصل ما بيناتهم. إلا كانت هنايا مثلا اس، المسافة اس نسميها اس او كاري، كانت جي نديرها جي او كاري اتسيتيرا. داكوغ. الوغ بالنسبة لهنا بعض التلاميذ فاش كيجاوب على التمرين او لا شي فرض ولا شي حاجة دائما كينسى هاد او كاري هادي، وملي كيجي كيقلب التصحيح ديالو كيقول لك راه عندي صح، هو راه نسى او كاري. دونك راه كتنساو بزاف هاد او كاري. داكوغ. دونك بقاو تردوا ليها البال. بالنسبة لهاد الجي اللي درنا هنا كتسمى كونستونت دو غرافيتاسيون يونيفرسيل، كتسمى ثابتة التجاذب الكوني، ولا فالور ديالتها هي 6.67 فوا 10 لا بويسونس موان 11. دونك هاد لا فالور
راه ما كتحفظوهاش، راه تتعطاكم. داكوغ، راه لا بليبار كتعطاكم في لي زيكزيرسيس. وبالنسبه لليونيتي ديالها راه خصكم تردوا البال، راه هي نيوتن فوا المتر كاري فوا كيلوغرام موان دو. نيوتن غنمشي لهنا. شنو هي اليونيتي ديال لا فورس؟ دونك شفتوها العام اللي فات، الوحده تاع شده القوه كتكون بنيوتن. داكوغ. بالنسبه لي ماس كيكونوا بالكيلوغرام. داكشي علاش عندي هنايا او كاري هنا داكوغ. علاش حيتاش الا شديتي الجي وخرجتيها، خليتي غير الجي وشديتي هذا ولحتي لهاد الطرف، غادي تلقى نفس الوحده. داكوغ. متر كاري. علاش متر كاري؟ حيتاش لا ديستونس باش كتكون، لا ديستونس كتكون هنايا بالمتر. داكوغ. وبما انه عندي او كاري، داكشي علاش لقيت هنا او كاري. الا بغيتو تحسبوها ديروها. داكوغ. راه يمكن لكم هنا تخرجوها. مثلا عندي هنا اف كتساوي جي فوا ام ا فوا ام بي سور دي وكاري. الوغ انا بغيت نعرف جي لونيتي بالضبط. بالنسبه لا فالور راه قلنا كونستونت ثابته ما تتبدلش. انا بغيت نعرف غير لونيتي. الوغ لونيتي الا خرجت من هنا، الوغ جي شنو كتساوي؟ حيدوا الجي من هنا، شنو غادي تساوي لكم؟ الوغ هز هذا ولوحو للطرف الاخر، دونك غيولي مقلوب. يعني غادي تولي اف داكوغ فوا دي كاري ديفيزي بار لا ماس ام ا فوا لا ماس ام بي. بالنسبه حنا قلنا لا فورس باش كتكون بنيوتن، وهنايا لا ديستونس باش كتكون بالمتر. وبما انه عندنا او كاري يعني غادي تكون متر كاري. عندي هذا كيلوغرام فوا الكيلوغرام. كيلوغرام فوا الكيلوغرام يعني غادي يعطيك اش؟ كيلوغرام كاري. اذا نيوتن فوا المتر كاري على الكيلوغرام مقسوم هنا ياك، مقسوم على كيلوغرام وكاري. الا طلعتي الكيلوغرام وكاري الفوق غادي تولي كيلوغرام موان دو. داكشي علاش درنا هنايا موان دو. داكوغ. وهنا غير بينا من جات لونيتي، اما نتوما راه ماشي مطالبين باش انكم تجبدوها. داكوغ. تري بيان. الوغ دابا غادي ندوزو لواحد القضيه مهمه هنا. دابا حنا باش خدمنا بلي كور بونكتيويل، خدمنا باجسام نقطيه. الوغ هنا هاد لا لوا اللي درنا لا لوا دو نيوتن راه ماشي دائما صالح فقط لي كور بونكتيويل، راه ممكن ايضا قالك سيت لوا اي اوسي فالابل بور دي كور فوليمينو. يقدر هاد لوا نطبقو ايضا بالنسبه للاجسام اللي عندها احجام كبيره، يعني عندها واحد الحجم كبير بزاف. هنا خديت غير النقاط، خديت واحد لوكور عباره على نقطه ودرت لا لوا. هذا هو لا لوا دو نيوتن. راه ايضا هاد لا لوا دو نيوتن نقدر نطبقو على الاجسام اللي عندها حجم كبير بزاف. داكوغ. بريزونت اون ريبارتيسيون سفيريك دو ماس. يعني هذوك الاجسام اللي كتكون كبيره كتكون ممثله بواحد التوزيع دائري او لا كروي. داكوغ. ريبارتيسيون سفيريك يعني توزيع كروي. توزيع كروي ذات كتله، يعني عنده واحد الكتله. غناخد انا مثلا هنايا جوج ديال لي كور وناخد فيهم ريبارتيسيون سفيريك، يعني عندهم توزيع كروي، يعني موزعين بواحد الشكل كروي. داكوغ. غناخد واحد لو كور ا عنده واحد ريبارتيسيون سفيريك، واحد لو كور بي عنده واحد ريبارتيسيون سفيريك. داكوغ. كل واحد فيهم عنده واحد لو سونتر. سمعنا شنو قالك؟ قالك بالنسبه لهاد لي كور اللي كيكونوا فوليمينو يعني عندهم حجم كبير بزاف، قالك سي لو كا دي بلانيت اي دي زيتوال. نفس الحاله بالنسبه للكواكب والنجوم. دونك ملي كتاخد الاحجام كبيره كناخدو على سبيل المثال لي بلانيت عندها حجم كبير بزاف، يعني الكواكب. لي زيتوال النجوم تاهما كيكون عندهم احجام بزاف. قالك دون لا ديستونس دي، حيت المسافه دي هي المسافه اللي كتفصل ما بين المركزيهما. الا خديت مثلا جوج ديال الاجسام كبار بزاف
وبغيت لا ديستونس اللي ما بيناتهم. مي كنبدا من المركز ديال كل واحد. داكوغ، كنبدا بالمركز ديال لو كور ا وكنمشي للمركز ديال لو كور بي وكنجر هذه هي لا ديستونس اللي ما بيناتهم دي. داكوغ، ماشي بحال هنا فاش كيكون عندك دو كور بونكتيل، دونك هنا راه ما كاين حتى مركز، هنا راه صافي راه باين راه نقطه نقطه، هذه هي لا ديستونس. ولكن ملي كنجي لدو كور كبار ما يمكنش ندير هذه هي لا ديستونس ما بين هنا وهنا، لا خطأ، خاصني نمشي للمركز لو سونتر ديال كل كور. داكوغ. وبالنسبه لا فورس غادي نجي مثلا لا فورس بي. لا فورس بي واش كدير شي فورس على ا؟ وي كدير واحد لا فورس على ا. الوغ فين هي هذيك لا فورس ديال بي؟ ها هي لا فورس هي اللي خارجه بالاحمر. دونك لا فورس اكزيرسي بار لو كور بي على لو كور ا. نمشي هنا لو كور ا كيدير حتى هو اون فورس على لو كور بي. فين هي؟ هي اللي خارجه من بي، يعني لا فورس كي اكزيرسي بار لو كور ا سور لو كور بي. داكوغ. دونك هذا بالنسبه الى كان عندك ديكور فوليمينو، الى كان عندك احجام، الى كان عندك اجسام ذات حجم كبير بزاف، راه حتى هما كنديروا عليهم نفس لا لوا اللي كتبنا هنايا بالنسبه لي كور بونكتيول. دونك راه بحال لي كور بونكتيول بحال لي كور فوليمينو، غير هو فاش كيتفرقوا في لا ديستونس. هنا لا ديستونس راه باينه، هنا خصك ترد البال باللي خصها تكون من لو سونتر ديال كل كور. داكوغ. الوغ غادي ندوزو هنايا، درت لكم هنا واحد لا غومارك واللي هي مهمه بزاف غنبقاو نخدمو بها. داكوغ. قالك بوغ ان كور بونكتويل ا، خديت واحد لو كور بونكتويل، واحد لو كور عباره على نقطه سميتو ا، دو ماس ام ا، عنده اون ماس ام ا، à l'altitude h، على واحد الارتفاع h. الو بالنسبه لهذا الارتفاع h هو اللي رسمت لكم هنا، هذا هو h. الو قالك à l'altitude h par rapport à la surface de la terre، على ارتفاع بالنسبة لسطح الأرض. هذه مثلا خديتها هي الأرض. داكوغ. وواحد الجسم مرتفع على سطح الأرض. داكوغ، يعني خرج من الكرة الأرضية ولا على واحد الارتفاع، وهذاك الارتفاع اللي ارتفع على سطح الأرض سميتو اش. داكوغ. تخي بيان. إلا بغيت نكتب لا لوا دو نيوتن اللي شفنا دابا، الو كيفاش غادي نكتب هاد لا لوا؟ الو غنكتب اف تي la force exercée par la Terre على لو كور A، حيتاش لا تيغ كدير واحد القوة على لو كور A est égal la force exercée par le corps A sur la Terre، القوة المطبقة من طرف A على الأرض كما قلنا قبيله راه كيتساويو، عندهم ميم انتونسيتي. إلا رجعتو دابا يلا قلنا est égal F، نسميها واحد لا فورس F يعني مشتركة ما بيناتهم، est égal جي، شفنا بلي جي فوا قلنا الفوق شنو كنديرو لا ماس ديال هذا فوا لا ماس تاع هذا. دونك لا ماس ديالت لا تيغ درت ليها ام كبيره حيتاش لا تيغ كتكون كبيره بزاف، فوا لا ماس دو كور ا على، سمع مزيان، على لا ديستونس اللي ما بيناتهم. ولكن الا لاحظتي مزيان هنا شنو هي لا ديستونس اللي كاينه ما بين ا والارض؟ الوغ الارض بما انه كبيره خصني ناخذ المركز تاعها. داكشي اللي شفنا دابا، قلنا الا كان لو كور بلو فوليمينو، الا كان عنده حجم كبير كناخذ المركز ديالو. وبالنسبه لهذا راه نقطي ما عندوش مركز. تري بيان. دونك لا ديستونس من هنا حتى لهنا، الا لاحظتي مزيان شنو هي هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا؟ هي هاد المسافه زائد هاد المسافه. الوغ شنو هي هاد المسافه زائد هادي؟ نبداو بهادي. شنو هي هادي؟ هي هادي وهي هادي هي هادي ايتترا. شنو هي هادي هاد المسافات؟ الوغ هي شعاع الارض، هو لو غايون. داكوغ. الوغ نكتب هنا ار تي زائد، قلنا حنا من هنا حتى لهنا، الوغ غادي جبدناها هي ار تي زائد هاد المسافه. شنو هي هاد المسافه هادي؟ هي الارتفاع اللي كيرتفع عليه هاد الجسم، هو اش. وقلنا حنا لا ديستونس لتحت كتكون او كاغي، يعني هادشي كله
او كاري. داكوغ. دونك سيل فو بلي بقاو تردوا البال لهنايا الا كان عندكم واحد لو كور على التيتود اش، على واحد الارتفاع على سطح الارض. داكوغ. دونك هنا بقاو تردوا البال. داكوغ. وبالنسبه لهاد اللي هاد لا فورس اللي خارجه بالخضر راه هي لا فورس exercée par la terre sur le corps A. وهاد لا فورس هادي هي لا فورس exercée par le corps A sur la terre. داكوغ. وبالنسبه لي فورس كنمثلوهم دي فلاش، وبالنسبه لي زانتونسيتي قلنا كنحيدو لي فلاش. داكوغ. الوغ باش تفهموا اكثر هاد هاد لا بارتي هادي غنديروا واحد بتيت اكزيرسيس دابليكاسيون هنا. قال لك déterminer l'intensité de la force d'attraction universelle qui s'exerce entre deux corps. عندي جوج ديال لي كور، واحد لو كور A بونكتويل يعني نقاطي، واحد لو كور B حتى هو بونكتويل، دو ماس ريسبكتيفمون يعني عندهم كتل بالتتابع ام A عنده 45 غرام و B عنده واحد لا ماس ديال 100 غرام، séparé par une distance AB. يعني المسافة اللي كتفصل ما بين لو كور A و B هي 50 سنتيمتر. قال لك حسب ليا لا فورس داتراكسيون يونيفرسال، حسب ليا قوة التجاذب الكوني. أول حاجة شنو هو لا لوا، شنو هو القانون؟ الوغ كنعرف باللي اف ا سور بي هو نفسو اف بي سور ا، واللي كيساوي هو نفسو اف، يعني القوة مشتركة بيناتهم حيتاش كيتساووا. داكوغ. كيساوي جي constante de gravitation universelle fois la masse du corps A fois la masse du corps B divisé par la distance entre le corps A et le corps B. داكوغ. بالنسبة لحاجة هنايا خصكم تعرفوها هي التحويلات. الوغ بالنسبة لا ماس A عطاوها ليا بالغرام، وبالنسبة لا ماس B حتى هي عطاوها ليا بالغرام، يعني خصني نحولهم للكيلوغرام حيتاش حنا راه يلاه شفنا بلي جي عندها واحد الوحدة ديال نيوتن فوا المتر كاري فوا الكيلوغرام موان دو. الوغ لا ماس ام ا خصني نحولها، يعني خصني نحول لها الكيلوغرام. كيفاش غندير؟ غناخد 45 فوا 10 à la puissance moins 3 كيلوغرام باش نحولها كيلوغرام. لا ماس ام بي باردون، لا ماس ام بي حتى هي خصني نحولها، يعني شنو خصني ندير؟ خصني ناخد هاد 100 100 فوا 10 à la puissance moins 3 كيلوغرام. داكوغ. وبقات ليا لا ديستونس كنعرفها كتكون بالمتر، قلنا هادي كتكون بالمتر وانا عندي السنتيمتر، يعني خصني نحولها، يعني لا ديستونس دي اللي هي لا ديستونس ا بي شنو غتساوي؟ هي 50 فوا، الوغ باش نحول من السنتيمتر للمتر فاش كنضرب، الوغ خصني نضرب في موان 2 باش نحولها للمتر. داكوغ. الوغ بالنسبة لي ماسا ما حولتهم، لا ديستونس حولتها، جي بالنسبة لجي دونك بحرا شفناها. داكوغ. يلا شفنا جي اللي قلنا هي 6,67 fois 10 à la puissance moins 11 واليونيتي ديالتها يلا شفناها قلنا هي نيوتن المتر كاري على كيلوغرام او كاري. نسمحوا لي ما بقاتش هي البلاصه، دونك سواء نديرو على الكيلوغرام او كاري اولا نديرو فوا الكيلوغرام ولا بيسونس موان 2، دونك راه لا ميم شوز. داكوغ. غير هنا ما بقاتش هي ليسباس. الوغ غادي ندير هنا لابليكاسيون نيميريك، ندير التطبيق العددي، دونك كلشي حولته بقى ليا فقط غير نحسب. داكوغ. ندير لابليكاسيون نيميريك تطبيق عددي. نبدا. دونك عندي قلنا اف ا سور بي هي نفسها اف بي سور ا اللي هي اف، دونك اف اتيغال جي هي
6,67 fois 10 à la puissance moins 11 غندير بين قوسين l'unité نيوتن fois le mètre carré fois دونك قلنا سوا نديرو فوا سوا نديرو مقسوم على الكيلوغرام. انا غندير فوا كيلوغرام à la puissance moins 2 fois la masse MA fois B. Alors la masse MA هي 45 fois 10 à la puissance moins 3 والوحدة تاعها هي الكيلوغرام fois la masse MB هي 100 fois 10 à la puissance moins 3 l'unité هي kilogramme divisé par la distance il y a 50 fois 10 à la puissance moins 2 l'unité هي المتر وما تنساوش au carré, d'accord, à la puissance 2. بالنسبة لي زونيتي هنايا الوغ غير تختزلو بشكل طبيعي. الوغ شنو عندك هنا؟ عندك المتر كاري، هنا عندك المتر وعندك لا بويسونس 2 غتولي المتر كاري، داكوغ. دونك هاد المتر حتى هي غادي دي بويسونس ديالتها، داكوغ. يعني هنايا المتر كاري غتمشي مع المتر كاري. عندك هنا كيلوغرام فوا كيلوغرام هي الكيلوغرام او كاري، وهنا شنو عندك؟ عندك مقسوم على الكيلوغرام او كاري، حيتاش الكيلوغرام على بويسونس موان 2 هي 1 على كيلوغرام على بويسونس 2. غتختاز ليا الكيلوغرام مع الكيلوغرام على بويسونس موان 2. اش غيبقى ليا؟ فقط نيوتن. الوغ الى حسبتو بالكالكيلاتريس غادي تلقاو 1,2 fois 10 à la puissance moins 12 l'unité هي نيوتن، داكوغ. دونك هادي غير واحد لابليكاسيون سامبل كيفاش نحسبو لا فورس داتراكسيون ولا لا فورس دو غرافيتاسيون ما بين دو كور، داكوغ. وبالنسبه لهاد الحل اللي درنا هنا، الا جاب الله عطاك لو غايون ديال لا تير وعطاك الارتفاع باش كيرتفع عليه هذاك لو كور ا، كتعوض عادي، كتاخد لا ماس ديال لا تير اللي هي 6 fois 10 à la puissance 24 كيلوغرام. دونك راه كيما تلاحظوا راه الوزن كبير لانه راه الارض هادي، داكوغ. والشعاع ديال الارض دونك حتى هو راه غيكون كبير، كيساوي 6380 كيلومتر. دونك حتى هي كيما كتلاحظوا راه كبير. الوغ الا جاب الله في ليكزيرسيس عطاكم بلي واحد لو كور كاين على بعد واحد الارتفاع على سطح الارض، الوغ كتاخد اش اللي عطاكم كتعوض هاد القيمه ديالها، كتاخد الغايون ديال لا تير ها هو، وبيان سور كتحولو للمتر حيتاش هنا عندك كيلومتر، خصك تحولو للمتر حيتاش لا ديستونس كنا كتكون بالمتر، داكوغ. بالنسبه لا ماس تاع لا تير غيعطيوها ليك فوا لا ماس ديال لو كور ا غيعطيوها ليك حتى هي فوا جي كونستونت حتى هي تتعطى. دونك ما بقى لك فقط الا تحسب لا فورس، داكوغ. الوغ غادي ندوزو دابا باش نشوفو لا ديرنيير بارتي ديالنا في هاد الدرس، واللي هي بوا دان كور، وزن ديال واحد الجسم. الوغ لو بوا راه ديجا شفتو العام اللي فات، الوزن. نبداو ديفينيسيون. لو بوا بي كنرمزو ليه بي d'un corps de masse M est la force d'attraction universelle appliquée par la Terre sur ce corps. قالك بلي بي الوزن ديال داك الجسم راه هو la force d'attraction universelle appliquée par la Terre sur ce corps. يعني الوزن تاع الجسم هو القوة المطبقة من طرف الأرض، يعني بكل سهولة. يعني نقدر نكتب بلي بي الوزن ديال الجسم، بي هو اش؟ هو لا فورس exercée
par la terre على هاد لو كور مثلا نسميه سي. مثلا سي هو سي كور. داكوغ. الوغ شنو هو الوزن ديال واحد الجسم؟ مثلا بوا دان كور سي هو لا فورس اكزيرسي باغ لا تير سور هاد لو كور. الوزن ديال الجسم هو القوة المطبقة من طرف الأرض. وهادشي راه باين. الوغ انت ملي كتنقز مثلا، ملي كدير واحد القفز كتنقز، علاش كتهبط للأرض في نظرك؟ لأنه الوزن ديالك كيتحكم فيك، هو اللي كيهبطك للأرض. وهذاك الوزن ديالك في الأصل في الحقيقة راه هو القوة المطبقة من طرف الأرض. راه داكشي علاش حنا ملي كنقزو كنطيحو للأرض، حيتاش الأرض كتجرنا بسبب الوزن ديالنا. داكوغ. الوغ بي اتيكال اف، وكنعرف باللي لا لوا دو نيوتن، دونك يلاه كتبناه هو جي فوا لا ماس دو لا تير فوا لا ماس ديال هاد لو كور على لا ديستونس اللي ما بيناتهم. داكوغ. يعني المسافة اللي كتفصل ما بين الأرض وهذاك الجسم، وبالضبط المسافة الفاصلة بين مركز الأرض وهذاك الجسم. إلا كان الجسم بونكتيل يعني نقطي، كنكتبوا لا ديستونس هي المسافة الفاصلة ما بين مركز الأرض وهذاك الجسم. إلا كان هذاك الجسم عبارة على سفير يعني عبارة على كرة، يعني المسافة الفاصلة ما بين مركزيهما. داكوغ. دونك هادشي يلاه شفنا غير دروك. لانتونسيتي دو بوا. الوغ نتوما كتعرفوا باللي بي ديجا شفتوها. شنو هي بي؟ لانتونسيتي شدة هي لا ماس فوا شي. بالنسبة لبي هي لانتونسيتي دو بوا، هي شدة الوزن. بالنسبة لام هي لا ماس دو كور، يعني كتلة هذاك الجسم، وهنا شدة هذاك الوزن ديال هذاك الجسم. جي شنو هي؟ هي لانتونسيتي دي شون بيزانتور، هي شدة مجال الثقالة. دونك هادشي راه ديجا شفتوه العام اللي فات. وبالنسبة لي زونيتي، دونك راه بي باش في نظركم غادي تكون، ياك بي هي عبارة على اون فورس، ولا فورس شنو هي لونيتي ديالتها؟ هي نيوتن. دونك راه بي حتى هي كتكون بالنيوتن. داكو. بالنسبة لا ماس كتكون بالكيلوغرام. وبالنسبة لانتونسيتي دي شون بيزانتور راه كتكون بالنيوتن على كيلوغرام، أو لا نيوتن فوا كيلوغرام على بيسونس موان دو. داكور. دونك هذا هو لو بوا بي، هو نفسه لا فورس اكزيرسي باغ لا تير. الوزن ديال الجسم هو نفسه القوة المطبقة من طرف الأرض على هذاك الجسم. داكور. الوغ غنشوفو دابا لي كاركتيرستيك دي بوا، نشوفو المميزات ديال هاد الوزن. باش كيمتاز هاد الوزن؟ دونك كيما شفنا قبيله، شفنا المميزات ديال واحد لا فورس اف، ياك. دابا غنشوفو المميزات تاع الوزن. دونك الوزن حتى هو عنده مميزات، عنده بوين دابليكاسيون، عنده لا ديريكسيون، لو سونس، لانتونسيتي. نبداو اول حاجه بوين دابليكاسيون. الوغ غناخد واحد المثال، غناخد لا تير، ياك، الارض، وغناخد واحد الجسم مثلا كاين مثلا على بعد، يعني واحد المسافة على الأرض، ياك، بعيد على الأرض بواحد المسافة. تخي بيان. يعني باش نجبدو لي كاركتيرستيك شنو خصنا نديرو؟ خصنا أولا نشوفو هداك لو كور، ياك. خصنا نشوفو هداك الوزن بي اللي عنده قلنا مميزات. خصنا نشوفو لو بوين دابليكاسيون، يعني فيه بالضبط كيدير هذيك القوة، بالضبط فين كيديرها هذاك الوزن. داكوغ. الا مشيت مثلا خديت هاد لو كور، هذا واحد لو كور، وبغيت نعرف فين الوزن كيطبق القوة تاعو، واش كيجر الوزن من هنا ولا كيجر من هنا ولا من هنا. الوغ نتوما كتعرفوا باللي اي واحد سواء كان بنادم ولا حيوان او ولا طوموبيل، طيارة، كوكب اخر، ولا مثلا قمر صناعي، اي حاجة كيكون عندها واحد لو سونتر دو غرافيتي، يعني كيكون عندها واحد المركز ثقال كيتسمى مركز الثقال. يعني الا خديت هاد لو كور وبغيت نعرف بالضبط لو بوا ديالو في كاين في كيكون تيكون في لو سونتر دو غرافيتي، مركز الثقل، يعني كيكون في المركز. وهذاك المركز
لو سونتر دو غرافيتي مركز الثقل كنسميوه جي. داكوغ. دونك هاد جي عافاكم ما تخلطوهاش ما بين هاد جي، هادي لا كونستونت دو غرافيتاسيون يونيفرسيل ثابته التجاذب الكوني. ولا شفتو شي جسم داروا فيه نقطه في الوسط وكتبوا حداه جي، يعني هذاك كيعني لو سونتر دو غرافيتي مركز الثقل، مركز الثقل ديال هذاك الجسم. الا كان هنا طوموبيل غندير هنايا لو سونتر دو غرافيتي جي دو فواتور. كان هنايا طياره غادي ندير ديال الطياره، كان تاع بنادم غندير تاع بنادم ايتترا. داكوغ. لا ديريكسيون، دابا هاد بي كيدير لا فورس فهاد لو سونتر. دابا بغيت نعرف الاتجاه ديال هذاك الوزن، كيدير القوه هنا في الاتجاه ديالو. الوغ انت ملي كتكون عندك واحد الكره مثلا طايره في السماء صيفطيها، واش نظرك غتمشي هكا ولا غتمشي هكا ولا غادي تبقى طير وتكمل وتمشي؟ الوغ انت اون فوا كترمي هذيك الكره شنو غادي يطرا؟ هذيك الكره شنو يوقع ليها؟ غتهبط مباشره، ما غتمشي لا هكا لا هكا. اش غدير؟ يعني رأسية، يعني كنقولوا لا فيرتيكال، كتسمى رأسي. سواء كنقولوا لا فيرتيكال رأسي بالعربية، ولا كنقولوا شاقولي، راه كاين اللي كيقول شاقولي. داكوغ. دونك راه لا ميم شوز، سواء كنقول رأسي او لا شاقولي كيتسمى لا فيرتيكال الرأسي، يعني كيهبط بواحد الطريقة رأسية. داكوغ. بالنسبة لو سونس، دابا هاد الكرة ملي كنرميها واش كتمشي في هاد المنحى مثلا، كتمشي على اليمين ولا على اليسار؟ في كتمشي. الوغ هنا كتبت لكم دو اون با. ملي كنرمي شي كره اولا جسم اولا اي حاجه فاش كيبيهبط شنو كيوقع ليه؟ كيجي من الفوق لتحت. داكوغ. دونك دو هو اون با، من الفوق نحو الاسفل. داكوغ. درت لكم هنا بين قوسين ديريجي فيغ لو سونتر دو لا تير، يعني كيكون موجه نحو مركز الارض. الحاجه اللي خصكم تعرفوها هو ما تبقاوش تفرقوا ما بين لا ديريكسيون و لو سونس. لا ديريكسيون اتجاه، ماشي هو المنحى. اتجاه اش كيعني؟ كيعني واش راسي او لا افقي. اما لو سونس كيعني واش من الفوق لتحت او لا من التحت للفوق او لا من اليسار لليمين او لا العكس. داكوغ. دونك هادو بالنسبه لهاد لي 3 بروميي اللي درنا هنا، دونك هادو خاصكم ضروري تعرفوهم. داكوغ. يعني هنا بي الا بغيت نرسمو هنا، الوغ شنو غندير؟ يعني غنجي لو سونتر ديال هاد لو كور، قلنا كنمشيو لو سونتر، ها هي بي كتبدا من لو سونتر. قالك لا فيرتيكال، يعني هذه هي لا فيرتيكال. وبالنسبه قالك لو سونس دو اون با، يعني من الفوق لتحت. ملي كيبدا بي كيبدا من لو سونتر كيجي من الفوق فين؟ لتحت. داكوغ. يعني غنرسم بي هي هادي. دونك هذه هي بي. وشنو هي بي؟ هي لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور هاد لو كور. داكوغ. دونك راه بحال قلنا بقات ليا لانتونسيتي، الشده كيفاش غنكتبها؟ الوغ انا بحال شفت بلي الشده لانتونسيتي دي بوا هي بي اتيغال لا ماس فوا جي افيك. نكتب هنا نزيد واحد الحاجه اللي هي اللي غنخدمو بها من بعد. افيك جي، هاد جي هادي شنو كتساوي؟ كتساوي la constante de gravitation universelle fois la masse de la Terre divisé par le rayon de la Terre plus h à la puissance au carré. Alors, إلا شفتو معايا مزيان هنا، هاد بي كتساوي ام فوا جي، وحنا قلنا افيك جي كتساوي هادشي. داكوغ. إلا عوضت درت مثلا بي دابا كتساوي ام فوا جي فوا لا ماس ديال لا تير على لو غيون ديال لا تير بلس اش، يعني الارتفاع باش مرتفع هذاك الجسم على سطح الارض، على بيسونس 2. الا شفتي مزيان شنو هي جي فوا ام فوا لا ماس دو لا تير على هادي؟ راه هي نفسها لا فورس اكزيرسي باغ لا تير على هاد الجسم. داكوغ. على هاد لو كور. دونك راه بحال شفنا هي هادي. داكوغ. داكشي علاش الا عوضتي هاد جي
بهاد ليكسبرسيون هذا غتلقى بلي بي هي نفسها اف. وعلاش درنا ار تي بلس اش؟ حيتاش لو كور كيكون فواحد الارتفاع. الا كان فواحد الارتفاع، هاد لا ديستونس هادي شنا هي ار تي بلس اش على بويسونس 2. بحال شفنا يعني هذاك الجسم تيكون فواحد الارتفاع، هذا هو ارتفاع اش ياك، زائد اشنا هي هاد المسافة هي شعاع الارض. داكو. والحاجة اللي مهمة اللي خصكم تعرفوا هنايا، دونك واحد لا نوت هنا خصكم تعرفوها مزيان. داكوغ. بالنسبة بعد الخطرات في لي زيكزيرسيس كتلقاو استر، كتلقاو واحد لو مو سميتو استر. اشنو كتعني استر؟ بحال قلتي كوكب اولا قمر اولا. استر كتعني سوا لا تيغ اولا السوليل اولا لا لون اولا جوبيتر المشتري اولا دوك الكواكب الاخرى اللي كتعرفوا نتوما، المشتري، الزهرة، عطارد، فينوس الى اخره. دوك الكواكب ياك، اولا دوك النجوم كيتسماو لي زاستر. داكور. دونك بعد خاطر في لي زيكزيرسيس الا لقيتو استر راه كيعني لك بها يا اما الارض يا اما السوليل يا اما لا لون اولا الكواكب الاخرى. داكور. دونك حنا دابا عندنا جوج حوايج، عندنا جوج ديال لي كا. سوا واحد لو كور غيكون مرتفع على الارض، سوا غادي يكون فوق سطح الارض. نبداو الحاله الاولى على التيتود اش. عندي واحد لو كور على ارتفاع على سطح الارض، على التيتود اش، على ارتفاع اش. وعندي واحد لو كور على سيرفاس دو لا تير، عندي واحد لو كور كاين فوق سطح الارض. هنايا مرتفع على سطح الارض بواحد الارتفاع سمينا اش، وهنايا كاين فوق سطح الارض. داكوغ. غادي نبداو. درت لكم هنايا اش ايكال زيرو، هنايا اش سوبيريور ا زيرو. هنا علاش درت اش سوبيريور باردون، انا اش ايكال زيرو علاش درتها؟ حيتاش الا كان لو كور على الارض فوق سطح الارض واش مرتفع على الارض؟ دونك في هذه الحاله ما مرتفعش يعني ما كاينش ارتفاع. الا ما كانش ارتفاع يعني ارتفاعنا كيساوي زيرو. داكوغ. وهنايا اش سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. علاش؟ حيتاش واحد لو كور كاين على بعد واحد الارتفاع اش، داكشي علاش هنا درنا سوبيريور ا زيرو، يعني ما كيساويش زيرو، عنده واحد القيمه. يقدر مثلا يكون جوج كل كيلومتر اولا 3 كيلومتر ايتترا. هنا كيساوي زيرو حيتاش كاين فوق سطح الارض. داكوغ. تري بيان. الوغ شنو هي الحاجه اللي خصكم تعرفوا هنايا؟ حنا كتبنا باللي جي ايتيغال جي اللي هي لا كونستانت دو غرافيتاسيون fois la masse de la Terre sur le rayon de la Terre plus h à la puissance 2. دابا هادي امتى كنكتبوها؟ الا كان عندي لو كور على التيتود اش على لا تير، الا كان عندي الجسم مرتفع على سطح الارض كنكتب جي اش، كنسميها اش يعني مرتفع بواحد القيمه اش فوا جي. هنا باردون كتبين نكتبها انا مبقاتش هي البلاصه. جي فوا لا ماس ديال لا تير على لو غايون دو لا تير بلس اش على بيسونس 2. يعني كنكتبها هي داكوغ، غير هنا شنو كنزيد اش، يعني عندي واحد الارتفاع اش. الوغ غنمشي دابا لهاد لوكا الثاني هذا، يعني الا عندي واحد لو كور على سيرفاس دو لا تير يعني كاين فوق سطح الارض. في هاد الحاله ما غاديش نكتب جي اش. شنو غادي نكتب؟ الوغ الا فكرتو مزيان دوك راه سهل. الوغ عندي هنايا جي زيرو اللي كتساوي عندي اش كتساوي زيرو. عندي هنايا عندي جي فوا لا ماس ديال لا تير على لو غايون دو لا تير بلس اش. وهنا اش انا شحال كتساوي عندي؟ زيرو. علاش؟ حيتاش الجسم ما مرتفعش. الا ما كانش مرتفع يعني ما كاينش اش، يعني اش كيساوي زيرو. ولا كان كيساوي زيرو غنعوض هذه بزيرو، غتبقى ليا فقط ار تي على بويسونس 2 وغادي نسميها زيرو. شنو كتعني؟ كتعني انه واحد لو كور سيتويي على سيرفاس
دو لا تيغ، يعني كاين فوق سطح الارض. داكوغ، هذه كتسمى لانتونسيتي دو بيزانتور على التيتود اش، شدة مجال الطاقة على واحد الارتفاع اش. وهذه كتسمى لانتونسيتي دو بيزانتور على سيرفاس دو لا تيغ، شدة مجال الطاقة على سطح الارض. داكوغ، دابا بالنسبه لهادي درنا لا تيغ. دابا الا جاب الله في التمرين قال لك السولاي او لا لون او لا جوبيتر او لا اي حاجه، شنو كتكتب؟ الا كان عندك على بعد ارتفاع اش كتكتب جي اش. مثلا كانت السولاي كتكتب يعني داك الجسم كان على ارتفاع على الشمس، كتكتب اس. داكوغ. وهنايا شنو كتكتب؟ الا كان فوق سطح الشمس، واخا هادي اللي راه ما يمكنش شي واحد يكون فوق سطح الشمس، يعني راه غيتشوط الا يقرب لها غيتحرق. يعني غير مثال، غتكتب هنا جي زيرو يعني كاين فوق سطح الشمس اس. داكوغ. الا قال لي لا لون، قال لي بلي واحد الجسم مرتفع على القمر، كنكتب جي اش ال. الا كان فوق سطح القمر كنقول جي زيرو ال، ايتترا. داكوغ الى اخره. دونك كيما كتشوفوا راه هادشي راه ساهل ياك. بقات لي اخر حاجه اللي هي العلاقه اللي كتجمع ما بين جي اش و جي زيرو. شنو هي العلاقه ما بيناتهم؟ الوغ ردوا معايا البال هنا. شنو غادي ندير باش نجبد العلاقه ما بين جي اش و جي زيرو؟ شنو غندير؟ ديما كتمشيو لجي اش، غتاخدوا هاد الجي اش وغتضربوها في ار تي و كاري، وغتقسموا على ار تي و كاري. غتقول لي راه بحال ما درتي والو، داكشي اللي بغيت انايا. دونك بحال ما درت حتى حاجه ياك. الا لاحظتي معايا مزيان هنايا ام تي فوا جي على ار تي او كاري. الوغ هنا غنديرها واحد لو كادر، غادي نقطرها. ها هي هادي. شنو هي هادي؟ جي فوا ام تي على ار تي او كاري. جي فوا ام تي على ار تي او كاري. شكون هي جي؟ جي زيرو ياك. الوغ نعوضها، يعني هاد جي اش شنو كتساوي؟ كتساوي هادي اللي هي جي زيرو. هاهي جي اش اتيغال جي زيرو. اش بقى ليا؟ بقى ليا ار تي كاري divisé par rt plus h le tout au carré. داكور. دونك هذه هي العلاقه اللي كتجمع ما بين جي اش و جي زيرو. داكور. وانت في التمارين الا قال لك الجسم راه كاين فوق سطح الارض، كدير بي كتساوي ام فوا جي زيرو. قال لك كاين على بعد واحد الارتفاع، كدير بي كتساوي ام فوا جي اش، وكتخدم على حساب المعطيات اللي عطوك في ليكزيكزيرسيس. وهذا الشيء راه غنشوفوه ان شاء الله، غنشوفوه من بعد ان شاء الله في التمارين. داكور. اخر حاجه باش نختموا بها الدرس ديالنا، باللي هاد جي زيرو يعني لانتونسيتي دو بيزانتور على سيرفاس دو لا تير راه كتختلف على حساب الاماكن. داكور. دونك هادشي راه خصكم تعرفوه على حساب البلاصه فاش كاين انا، يعني لو ليو المكان فاش كاين شده مجال الطاقه اللي كيتبدل. مثلا اليكواتور مثلا، علاش هنا درت خديت غير جي زيرو؟ حيتاش حنا بغينا نشوفوا الا كنا فوق سطح الارض شحال هي شده مجال الطاقه. داكور. حيتاش الارض ساهل تحسب بعدا مجال الطاقه، ماشي بحال الا كنتي مرتفع على الارض. الو غادي ناخد هنايا بزاف تاع الاماكن. مثلا غناخد اليكواتور يعني الاستواء، المناطق الاستوائيه ياك. لانتونسيتي دو بيزانتور ديالها شحال كتساوي؟ هي 9.789. الا كنتي مثلا في كازابلانكا راه ماشي بحال كنتي في ليكواتور، دونك هنا راه كيختلفوا. كنتي في غابه ماشي بحال كنتي في كازابلانكا. كنتي في باغي دونك ماشي بحال. كنتي في لو بول، هنا او بول ماشي زعما بول بوزيتيف نيجاتيف، او بول زعما القطب. دوك القطب الجليدي. داكور. دونك ديك الاماكن اللي كيكونوا باردين بزاف.
دونك ملي كتكون في القطب، دونك هنا لانتونسيتي بيزانتور على سيرفاس دو لا تيغ ها شنو كتساوي؟ دونك ما كيتشابهوش. داكوغ، يعني باش ما بدلتي البلاصه راه لانتونسيتي دو بيزانتور حتى هي تتبدل. داكوغ. الوغ هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس. دونك الدرس ساهل، خصكم غير شويه التركيز، راه ساهل ما صعيبش. وغادي تفهموا ان شاء الله مزيان في لي زيكزيرسيس اللي غنديرو من بعد. وكنتمنى لكم التوفيق، ونتشوفوا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. الله يعاونكم.